المشكل. بعدا اول حاجه، الشاف ديالي شكون هو؟ هو الاول ياك؟ الكابران شكون هو؟ وداك الكابران شكون اللي تابع تما؟ علاش ما سميتيش ليه؟ صافي، راه قال لك البارو لا، ما ديما تابع تابع. ولكن شكون اللي يعرف؟ ويخليه حتى لاخر لحظة ويقول لي يعطيه بعدا هذا الشهر هذا، عاد يقول لي غدا انت في بلاصة اخرى. يجي عندك ال poste يقول لك اسمع، انا راه ما الكبران ديالك، ما كيجي عندك كاع والو. douzaine شري انا من جيبو خدام، ما عمر جاب لي douzaine لا والو. شي عمل انا عمر ما جا عندي كاع، شي عام هاي تقريبا ما جا عندي انا ال poste كاع. مشكل، هذا مشكل خصو يشوف الا ما تحلش. ماشي. الا كانت شي حاجة احسن. على بركة الله. السلام عليكم، سيدي كي دايرة؟ بخير، لاباس عليك؟ انا معك بودا محمد، خدام في الجماعة ديال اكادير، مصلحة المغاريس. واش نقول لك، الناس هادو راه ما الصراحة ما هاد الشهر بعدا ما تخلصش فيه انايا. هاد الشهر هذا كامل ما خلصونيش فيه كاع، ما بوطوش ليا. المشكل اللي عندي انا هو دابا كان وقع مشكل معاهم، كنت واحد العملية في الظهر ديالي، ياك فهمتيني؟ العملية في الظهر ديالي وانا في السبيطار، وملي خرجت من السبيطار باش مبغيتش نرجع للخدمه، ومع هكا رجعت للخدمه. انا السيد كتب عليهم وداك الشيء ورجعت للخدمه. تقريبا شحال مدة وانت مريض؟ تقريبا مدة شحال؟ 4 شهور وانت؟ لا، دابا وليت بخير الحمد لله. دابا هذيك المدة باش كنت فتحت كنت شي 4 شهور 5 شهور وانا مريض، كندير الترويض، وما باش رجعت للخدمة من ديك المدة بقاو شادين معايا السكر. كل شهر كتلقى 4 ايام محيده، 3 ايام، يومين محيده كل الشهر. مدة شحال انت خدام معاهم؟ راه 20 عام دابا والزياده، 20 عام دابا والصوت. بلا ورقة بلا والو؟ والو، ما كاين لا ورقة لا ما كاين حتى شي دليل بان شي ورقة بانك راه خدام مع الجامعه، والو ما كايناش. ودابا انت شنو كطالب؟ انا كنطلب هاد الناس بعدا يخلصوني في هذا الشهر ديالي اللي ضايع فيه، وعندي الكريات مع الناس والكريات ديال الحانوت والدواء، واحد كناخذ الدواء ديال الصداع ديال الكرم. هادشي اللي كنطلب من هاد الناس يقادوا لنا التسويق ديالنا، الوضعية ديالنا. راه خدامين لا ورقة لا تغطيه صحية لا caisse لا هم يحزنون، ما كاين شي من هادشي هذا. كل عام كيكذبوا علينا، كل عام كيكذبوا علينا. راه الله يدير شي دواء ديال الخير وصافي. واحد القضية اللي بغيت نقول لك، ملي كنت درت سميتو، ملي كنت مريض العمليه، الرئيس ديالهم المصلحة هو راه تعاون معايا، الله يجازيه بخير. هادشي اللي بغيت نقول لك. الكبران ديالي راه هو اللي كيحيد ليا النهار، كل شهر كيبدا يحيد 3 ايام، 4 ايام، وهذا الشهر هذا راه حيد شهر كامل، اللي هو رشيد الباروني. هادشي كان نطلب الله يدير شي تاول ديال الخير. الخدامة ديال اللي نعش. شد ولا باش؟ ماشي مشكل، سير. السلام عليكم ورحمة الله. العامل العرضي اللي معروف عادل الاكروت، اللي غني عن التعريف، راه الناس ديال اكادير كلهم ولاو كيعرفوني من هاد المنابر. الحمد لله اللي ولينا كنخويو فيها الجعبه ديالنا، وهذا الشيء اللي كاين اللي كنخويو في المشاكل اللي كيوقعوا لنا. اليوم كنشوف واحد المنظر اللي هو بئيس، وواحد الطريقة اللي هي تعامل مع هذا السيد اللي مسكين خدام معنا حتى هو، تعاملوا معه بواحد الطريقة اللي غير لائقه، كرفسوا عليه واحد الكرفسه ديال الغدايد الصراحه، اللي هو العامل العرضي حيط صغير، حيط قصير كيدوزو منه، اي واحد بغى يتكرفس كيتكرفس. ولينا بحال شي شيفونه في هذه البلاد. الوضع راه غير سيء، لان السيد مسكين هو اصلا كان مريض وكان الصحة ديالو سميتو، دار l'opération، رجع للخدمة ديالو، فاذا به اليوم كيحيدوا ليه شهر ديال الخدمه، شهر ديال الخلاص. بدون مبرر. و déjà حيدوا ليه 4 ايام. وحنا كنلتمسوا من هذا المجلس هذا يحقق في هذه الوضعية ديال هذه الشريحة ديال هاد العمال هادو اللي هما كانوا يعني خطا ديال الدولة ولا خطا بعض ديال من، لان ولينا دابا الرئيس اللي جا كيقول لك اودي راه الخطا راه ال défaut ديالكم، راه الدولة ديالكم هي اللي ما بغاتش دير لكم. حنا دابا على من العرض ديالنا؟ راه كيؤسفني هذا الشيء اللي كنشوفو، والله الا حشومه بالله. انا زعما وصلت لواحد المستوى اللي غادي تشوفوا فيها، تقدر تشوفوا فيها انتم دموع الرجال، لان هذا الشيء بزاف. السيد هذا راه اولا كان مريض، وثانيا كان خدام، زعما هذيك البلاصة اللي كان خدام فيها راه خدام فيها لحد الان، ديما كندوزو عليه، ديما خدام. فاذا به واحد النهار حنا كنا كنطالبوا 4 ايام، كانوا حيدونا 4 ايام في هذا الشهر اللي فات. المهم هذه الاخطاء هذه ديما حنايا حيت قصير برك كندوزو منه. اللي داز كي هذيك النهار تحيدوا 15 يوم، شحال من واحد خص واحد الفئة ديال الدراري مساكن حبسوهم. كيف؟ علاش ما تحيدوا هادشي ديال الانعاش مرة واحده؟ علاش ما ديروش شي حل لهادشي؟ لان هذا الشيء ديال الانعاش والله الا كيمشي نص فيه غير في شي بلايص اللي غير لائقه. كاينين بعض الاعضاء اللي شفناهم حنا كانوا ماشي هاد الاعضاء هادو، كنهضر على الاعضاء القدام ديال الحزب العدالة والتنميه، كانوا les cartes عندهم غير مشتتين، كل عضو عنده 5 10 20 ديال les cartes، وحنا مركين علينا حنا خمسة ديال الناس خدامين وهما عندهم 20 ديال les cartes، كل واحد كيدير بهم. كاين حاشاك اللي كيمشي يفسد بهم مع البغيات. انا نقول لك ما عندي ما نخبي، انا ما عندي ما نخبي، انا راه كنفاعل وكنفاعل ملي كنسمع شي امور بحال هادي. انا ما غاديش نسكت على هذا الشيء، غادي نبقى نهضر على هذا الشيء حتى يدير الله عز وجل شي تاويل ديال الخير. الظلم هذا في هذه البلاد، واش عباد الله لاش ما مشيتي كتلقى الفساد الاداري، علاش ما هضرتي كتلقى الامور، لاش ما مشيتي ال chantier خصك انت دير ال casque والاخر والشيخ ما خصوش يدير ال casque، الدنيا هانيه، والبوليسي تا هو ما خصوش يدير ال casque. واش هذا الشيء ماشي كيف يعقل عباد الله؟ حنا ولينا كان وما كاينش شي عدالة في اي حاجه، لاش ما مشيتي. واش انا عباد الله انا خصني، انا مواطن خصني نتقهر، انا خصني نتقهر مواطن، انا خصني نتقهر لان ضعيف. وعندنا مشكل حتى مع اي واحد دابا اي واحد في السلطه، لا البوليس ولا المخازنيه ولا احتراماتي للمخازنيه تا هما الله يعمر. هذا المشكل اللي عندنا، وهو ما كاينش داك السلم الاجتماعي. مثلا حنايا عمال عرضية ما عندنا لا ورقة لا وجه، حقرنا الدوله، غادي نقولها direct، والله يجعل ذنوبنا على الناس المسؤولين. لان ملي كيقول لك هما اش كيقول لك؟ كيقول لك اودي راه الدولة ديالكم، يعني شكون كيقصدوا بالدوله؟ راه حشومه، عيب وعار هادشي، عيب وعار، تكرفصنا وتكرفصوا ولادنا. كيفاش عباد الله السيد هذا وهو مقهور ومريض ويلاه دار l'opération وغير جمعوا ليه الناس؟ وكنشكروا واحد من رئيس مصلحة راه عارف راسو، كنشكروا من هذا المنبر وكنشكروا كاع الناس اللي ساهموا لهذا السيد هذا في العلاج ديالو. ومسكين راه لحد الان باقي كاين مضرور شوية وخدام في واحد الدار الحي وديما خدام وديما كاين فيها. كنتلجؤوا حنا مشينا على شنو السبب اللي تلاقينا مع السيد هذا؟ انا والسيد السي مبارك تلاقينا معاه في البلاصة ديال، قلت ليه مالك؟ قال لي ودي انا راه حيدوا لي كاع الشهر، انت اللي حيدوا لك غير 4 ايام. وقلت لك كي غنديروا العواشر هذه؟ واش هاد الناس هادو كيفاش يعقل؟ وكاينين كاع حنا باش نهضروا ما كاينش العداله، ما كاينش عباد الله العداله. ملي قلت لك ديك الساعات les cartes مفرقين على هادو ومفرقين على هادو، والله الا les cartes غير مشتتين، كاين اللي عنده خمسة les cartes، ستة les cartes، 10 les cartes، ولكن هادو مازال ما شفنا فيهم حتى شي حاجة حيت يلاه بداو. كنهضر على الحزب دابا الجديد، واخا العمدة ديالنا ما عمرنا شفناه، العمدة ديالنا رئيس المجلس البلدي ورئيس الحكومة عزيز اخنوش اللي كيلتمس من هاد الجهة ديال سوس، هو قال لك اسيدي حنا شلح. انا ماشي شلح، انا مغربي. حنا ما كاينش الفرق ما بين الشلح وعربي، وحتى les Africains عايشين معنا وحتى السوريين عايشين معنا. حنا ما عندناش هذاك الشيء. جلاله الملك كيقول بان الناس كلهم سواسيه، باش نجي هو يحقرني ويحقر هذا ويحقر هذا ويعز لي جوج وكيخلقوا واحد الفتنة دابا بين الخدامه. دروكا كيجمعوا واحد ثلاثة كيشوفوا معاهم، كيدبر عليهم ولا تيعاونوهم وتيتعاونوا معاهم باش يكونوا ضد اخرين. فرقوا هذا الشيء، ولكن ما عندكم في الاخير حنا كلنا انعاشيون وكلنا كنهضروا في نفس المشكل ديالنا وكلنا كنطلبوا من واحد، هو ملك واحد اللي كاين، هو جلاله الملك نصره الله. علاش كنقول جلاله؟ هنا عندنا واحد الحب ديالنا ليه هذاك السيد ما نتذكروش. وتلاقينا واحد الخطره وقع لنا واحد سميتو، كنا كنديروا الشرايات هنايا في الطريق وداز داك بوزعيطر جا مسكين، قلنا ليه ودي راه لينا مسكين، الله يجزيه بخير هذاك السيد. كنلتمسوا من الناس السلطه، الله يجزيكم بخير، شوفوا الحال ديالنا، راه اكادير الناس ديالو راه مكرفسين. هاد الناس ديال الانعاش راه كنخرجوا في البرد، كنخرجوا في كورونا، نخرجوا في الشتاء، الناس مكرفسين. واحد مؤخرا يلاه مات بالسرطان مسكين، ما لقاش ليه. هو المرض ديال السرطان ماشي شي حاجه، هذاك مرض، ولكن ما عندناش شي حاجة اللي تعاوننا، شي حاجة تساعدنا. حنا محكورين بمعنى الكلمه.